اهلا وسهلا، كي دايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ خواتاتي، ميماتي، كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف دايرين؟ كيف دايرة اموركم؟ كيف دايرين مع الصاد؟ كلشي مزيان مع وليداتكم؟ ما عز عليكم، الله يحفظكم ليا. وشكرا لكم على تعاليقكم الزوينة المحفزه اللي حفزاتني وخلاتني كنصور فيديوهات لهلا يخطيكم اخوتي. المهم تحية خاصة للعائلة ديالي اللي متبعيني وكاع الناس اللي كيعرفوني، شكرا لكم لهلا يخطيكم. المهم اخواتاتي، حنا كنا خارجين هنا للبحر وقلت ندير لكم واحد الفيديو هكا عادي طبيعي، ما كاين لا تصنع لا حتى شي حاجة. المهم راه الدار ديال الكرا البنات راه هي هادي، وسمحوا لي على المعنات وعلى اي حاجة كتشوفوا دابا، حيت انا فاش كريت الدار البنات ما قلبتش الكوزينة مزيان، ما قلبتش الطواليت مزيان. المهم الصالون راه زوين، البيت النعاس راه زوين، ولكن المعنات اللي كاينين في الكوزينة اشنو نقول لكم البنات، انا فيا شوية ديال التسرع، كنتسرع، ولكن معليش الواحد راه باغي غير يريح في هذيك الدار، واخا حتى الثمن شوية راه طالع شوية. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني على الثمن ديال الكرا، 250 درهم الليلة باش كريتها البنات، 6 ايام كريتها ب 30000 ريال. البنات الثمن شوية طالع شوية زايد، راه كاين اكثر من هكا وكاينين شقق اللي زوينين، ولكن انايا فضلت انني نشد هاد الشقة هادي حيت قريبه للبحر، هادشي اللي كاين. المهم هنا راه درت واحد الشليضات ديتهم معايا للبحر وصافي، هادشي اللي كاين. هنا راه التجهيزات اللي غادا ندير للبحر، الطون وكلشي هادشي اللي تيديو الناس للبحر، المناضه كلشي. ايوا هذا ما كان اخواتاتي، وانتم معايا ما تمشيو فين، بقاو معايا تنهضر معاكم شوية هكايا، وشكرا لكم لهلا يخطيكم. اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. فيديو جديد كنتمنى يعجبكم وينال الرضا ديالكم. ضروري يا البنات، ضروري غنبقى ندير معكم هكا فيديوهات وانا خارجه، واخا تيقولوا لي البنات اختي ليلى بقيت ديري لنا هكا فيديوهات، عافاك اختي ليلى ملي تكوني هكا مسافرة لشي بلاصة. وانا والله العظيم البنات مع الوليدات وداكشي ما كنساليش، ولكن كنخطف لكم هكا لقطات. المهم الزوينات ديالي، حنا دابا النهار الثاني حنا غاديين دابا للبحر، ودرت كيف شفتوا في الاول ديال الفيديو، درت الغداء ودرتو في الدار. انا كنفضل انني ندير داكشي في الدار، واخا حتى البارح راكم شفتوا في الفيديو مشينا تعشينا برا، ولكن بغيت ندير لوليداتي خاطرهم. جيت قلت علاش لا ما نديرش لهم هكا خاطرهم. ها نتوما شوفوا هنا راه كاينين الفيلات البنات حدا البحر، وحنا راه ساكنين حدا البحر، زعما ما بعيدش بزاف علينا، حنا كنمشيو على رجلينا ما كنركبوش ليه. بالنسبة للناس اللي عندهم هكا الطوموبيلات راه كيركبوا اختي الناس الاليبه، حنا غير دراوش. ايوا هادشي اللي كاين الزوينات. ايوا قلت نشد معكم شوية الحتيت باش منين نوصل للبحر ان شاء الله نوريكم تاني الاجواء كيفاش دايرين. في الفطور البنات ما صورتش معكم الفطور، كان الوالد ديالي جاب لي هكا الخبز وداك الشيء. عييت عرفتوا البنات اش هازه هنايا، هازه بيدو ديال الماء ديال 5 يطرو مثلج، وهازه جوج قرعات ديال الماء عاديين، عرفتوا عييت، وهازه واحد الترموس فيها القهوة. ومشيت شريت البنات، شريت الملوي وشريت هذا petit pain وصافي، كرواسه زعما ولا المهم petit pain كرواسه، غير باش نديرو ال goûter تماك، حيت حنا ما غنجيو حتى العشية، وممكن انني ندوز بحال هكا ثاني نمشيو لهاديك الساحة ونصور لكم ثاني، ولا نمشيو للمرسى. المهم انا مشيت للمرسى غنصور لكم. عرفتوا البنات علاش جاية انا هنايا؟ جيت على حساب الحوت، عرفتوا كنحماق على الحوت البنات. شوفوا بالنسبة للناس اللي ما كيستطيعوش انهم يجيو للبحر ويديو وليداتهم، ديروا كما درت انا البنات. ماشي غنبقى نتفايش عليكم ونقول لكم لا عندنا الفلوس وعندنا، الحمد لله الحمد لله كل واحد وبرزقه. ولكن شنو كندير انا وليداتي؟ كنجمعوا. عرفتوا وليداتي اش دايرة لهم؟ حكيكات البنات، دوك الحكاك ديال 5 دراهم كيجمعوا فيهم الصرف، وكاملين وليداتي كاملين من الصغير حتى الكبير. وانا بداتي انا كتشاط ليا شي حاجة كنلوحها في هذاك الحك، كنجمع ثاني كنجمع. سمحوا لي على الصداع، ما كاين صداع هنا. كنبقى نجمع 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 حتى كنجمع هذيك 30000 20000. هاد المرة البنات. ما عرفت علاش تكاسلت بزاف، تكاسلت ما جمعتش بزاف، ولكن هذيك البركة اللي عطاني راجلي وديك البركة اللي عندي الحمد لله. كنتقايس على جيبي، واخا هكا كنطيب في الدار، كنطيب في الدار. المهم كنبقى نشوف ورايا، ولكن راه ما كاين حتى شي حاجة هنايا والله العظيم البنات. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. ها نتوما شوف شوف، كيعيطوا ليا بناتي توامات. عرفتي جيت على قبلهم، والله ما نكذبش عليكم اخوتي، ماشي على حسابهم بوحدهم، على حساب ولدي تا هو كان تيبكي. قلت لي صافي لا، غنمشيو على بني ملال وهذا صافي. ايوا هادشي اللي كاين. كنقول لكم ماشي بسلامه، كنقول لكم يلا نتلاقاو ليه. يلا هانتوما معايا. اهلا البنات، تبدلات الخطه، احنا راجعين تاني. كنا غاديين للبحر اللي حدانا هنايا، عيطات ليا بنت خالتي. ايوا حنا راجعين، غادي نركبوا غنمشيو للهواوره. الهواوره فين ساكنة خالتي، ساكنة تما، شرات واحد الدار، راكم كنت درت لكم فيديو شحال هذا. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، وتنمشي ليها وغنصور لكم ان شاء الله باذن الله، اي حاجة نصورها لكم. اختكم راه فرحانة الحمد لله، حيت حنا ملي كنخرجوا كنفرحوا، ما نكذبش عليكم، ما كنسافروش بزاف وفي نفس الوقت فرحانين بزاف بزاف. الله يعطيكم الفرحة ديالنا والله العظيم. يلا ها نتوما معايا خواتاتي. دخلي هنا، سيري دخلي لهيه. لا ما ندخلش. ترى ما غارقش. أول مرة غتبدو. عندك تليفون طيب عندك؟ انا ما صورتش. وغندير مفاجأة، يلا نتوما معايا. كاينه قريب. كطب فكي. Happy birthday to you. Happy. صوروش ال réaction ديالو. Happy birthday. شعلوا الضوء. صوركم ال réaction ديالك. البنات ما تبغوش يبانوا، راكم عارفين. شعلوا الضوء، شعلوا الضوء. ايوا صافي، وجبنا لهم واحد الحليوه باش نحتفلوا بعيد الميلاد. اجي فتحيها، فتحيها، تشوفي، فتحيها. حطها، حطها، حطها. بلاتي نجبد المقص. ها كنتوما، ها هي هادي ديالهم، ديال هادي. ديال الوليدات، هما طالبين ها غير. فتحي، فتحي. اندومي. بلاتي بلاتي، انا نقطع لكم. عطيهم يقطعوا، عطيهم هما. هاك هاك، قطعوا قطعوا، ها. كل وحده تقطع جوج. ها. صافي، قطع. يلا دابا حلو حلو، على قد الحال البنات، وسمحوا لينا وراكم عارفين. ها هاي عصام اللي قال لهم 17. قلت لي انا راه كملوا 17. يعني 17 نهار. 18 نهار. ها انتم البنات. ديروا ديروا بحال هكا. ديروا la j'aime. ديروا j'aime، ديروا j'aime. عرفتوا البنات، درت قالوا لي ماما راه كاين عندنا عند وهيبه. عيد الميلاد. قلت لهم ما كاين عيد الميلاد لا حتى حاجه، حنا جايين مسافرين. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هانتوما معانا. اهلا البنات. المهم هذه هي الطبيله ديالنا متواضعه، طبله اللي متواضعه. عرضت على بنت خالتي، الله يكثر خيرها والله يحفظها يا ربي، وعرضت علينا الغدا اليوم. المهم راه كلشي شفتوه في الفيديو، وعيطت ليها ولكن الليل دابا البنات ما قداتش تجي، ما كاينش راجلها باش يجيبهم على الطوموبيل. ايوا صافي، هادشي اللي كاين اخواتاتي. المهم هنايا كيفاش جاتكم الطبله؟ قولوا لي كيفاش جاتكم. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. كنقول لكم تسناو واحد شوية تنشوف شنو غادي ندير، واش نكمل الفيديو ولا نتلاقى معاكم. يلا نتوما معايا. وهنا البنات هذا هو الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وينال الرضا ديالكم. دائما كنقول لكم هذه الكلمة، وشكرا لاي واحد كيعاون اختو. وصفات ليلى القبيلي، الله يخطيكم والله يجازيكم بالف خير. وسمحوا لي، راه حنا عندنا كاينه عيشوره وكاين الوليدات كيشطحوا هكا بالطعارج بالطيار، المهم راكم عارفين. كنشكركم بزاف. وهنا فرحت كما قلت لكم بنياتي بعيد الميلاد ديالهم، حيت انا ما كنديرش لهم البنات، عمرني ما درت لهم عيد الميلاد. وكل شيء كاين اللي كيقول لك راه هادشي حرام، كاين اللي، ولكن واحد المرة ما فيها باس، ما فيها باس انكم تفرحوا هكا وليداتكم. والحمد لله على كل حال، كل شيء داز زوين، كل شيء، والفضل كيعود الله سبحانه وتعالى وليكم وكاع الناس اللي كيتعاونوا معايا. شكرا شكرا شكرا. وصافي هذا ما كان اخواتاتي. وكيف ما كتشوفوا هذه هي الطبيله ديالنا، كنتمنى تعجبكم الطبلة اللي متواضعه. كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر جديد، ونتلاقى معكم يا اغلى متتبعين.